صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أعوذ بك من زواج بلا حب، وأسألك خير الأزواج وخير الأصحاب في الحياة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من زواج بلا حب، وأسألك خير الأزواج وخير الأصحاب في الحياة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من زواج بلا حب، وأسألك خير الأزواج وخير الأصحاب في الحياة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من زواج بلا حب، وأسألك خير الأزواج وخير الأصحاب في الحياة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من زواج بلا حب، وأسألك خير الأزواج وخير الأصحاب في الحياة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من زواج بلا حب، وأسألك خير الأزواج وخير الأصحاب في الحياة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من زواج بلا حب، وأسألك خير الأزواج وخير الأصحاب في الحياة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من زواج بلا حب، وأسألك خير الأزواج وخير الأصحاب في الحياة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من زواج بلا حب، وأسألك خير الأزواج وخير الأصحاب في الحياة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم إني أعوذ بك من زواج بلا حب، وأسألك خير الأزواج وخير الأصحاب في الحياة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من زواج بلا حب، وأسألك خير الأزواج وخير الأصحاب في الحياة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من زواج بلا حب، وأسألك خير الأزواج وخير الأصحاب في الحياة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من زواج بلا حب، وأسألك خير الأزواج وخير الأصحاب في الحياة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من زواج بلا حب، وأسألك خير الأزواج وخير الأصحاب في الحياة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من زواج بلا حب، وأسألك خير الأزواج وخير الأصحاب في الحياة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من زواج بلا حب، وأسألك خير الأزواج وخير الأصحاب في الحياة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من زواج بلا حب، وأسألك خير الأزواج وخير الأصحاب في الحياة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من زواج بلا حب، وأسألك خير الأزواج وخير الأصحاب في الحياة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من زواج بلا حب،
وأسألك خير الأزواج وخير الأصحاب في الحياة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من زواج بلا حب، وأسألك خير الأزواج وخير الأصحاب في الحياة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم